السلام عليكم الدراري، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم الدراري جبنا لكم احسن وارخص ثلاثة ديال les moniteurs في المغرب. بزاف ديال الدراري كيسولوني شنو هما ارخص les moniteurs. جي عطيك جيب لنا les moniteurs خاص، خاصنا moniteur، ما عندناش واحد budget اللي طالع، بغينا moniteur زوينين budget قليل. اليوم جبت لكم فيديو كتسناو فيه. اليوم ال moniteur اللي جبت لكم كيقدموا واحد الاداء زوين بزاف مقابل واحد السعر قليل بزاف. وش غنقول لكم الدراري، باش نطول لكم بزاف، نتلاقاو مع intro. وحنا رجعنا لكم الدراري. les moniteurs غيكونوا من ارخص وحده حتى الاغلى وحده، ومن زعما من اضعف وحده في القائمة اللي عندنا حتى اقوى وحده. واول moniteur الدراري غنبداو بها اللي هي الهاي بروك اللي مشهورة بزاف في المغرب. تقريبا اي واحد ما عندوش فلوس كيمشي كياخذ هاد الهاي بروك حيت رخيصة وواعره الدراري، كتقدم واحد الاداء اللي زوين. اش غنقول لكم، هي فيها 24 pouces full HD بطبيعة الحال، 1920 في 1080 résolution ديالها. و اش غنقول لكم، الهرتز ديالها فيها 75 هرتز، هادي اللي عجبتني فيها. بزاف ديال الناس غيقولوا لي 75 هرتز قليله، ولكن انا بالنسبة لي 60، غير 60 هرتز بالنسبة لي راه مريحه للعين وكافيه. اما 25، نقول 75 راه كافيه بزاف. والدراري اللي كيبغيو الهرتز بزاف كيبغيو ال FPS طالع، راه باقيين les écrans اللي واعرين طالعين في الهرتز، باقيين في القائمة، باقيين جوج ديال les écrans واعرين. و les connecteurs اللي عندنا فيهم HDMI وواحد HDMI وواحد VGA، وال format ديال l'écran 16:9، يعني مستطيلة 16:9. والاستجابة ديالها سريعة بزاف، يعني واحد جزء من الثانية، يعني سريعة بزاف، يعني ما تجي فين تورك دغيا يطلع داكشي في l'écran اللي باغي. المهم هادي هي l'écran اللي كانت معنا الاولى، écran واعر بزاف. السمية ديالها يطلع لكم دابا هاي بروك برو، هاي بروك HP 24 EFL ماروك IPS 75 هرتز، ماشي ديك ماروك حيدو هادي. ندوزو الدراري l'écran الثانية اللي هي ازروك 24.5 CL 25 FF 100 هرتز و full HD IPS. سمحوا لي هاد السمية طوال، ولا بغيتو كاع هاد السميات ما تعقلوش عليهم، ما تلقاو كاع les liens في description ديال les moniteurs. وهاد ال moniteur الدراري من الشركة ديال ازروك بطبيعة الحال، كتجينا full HD كالعادة، 1920 في 1080 في 24.5 pouces، يعني صغر من هذيك، لا كبر منها ب0.5 pouces، يعني بشوية. وال fréquence ديالها هادي اللي غتجيب الدراري ديال ال fréquence، تقدر ما تجيب شي وحدين 100 هرتز. الدراري 100 هرتز، 100 هرتز راه كافي بزاف. ولا كنتي باغي هرتز بزاف راه باقا وحده، دابا تشوف شحال فيها من هرتز. المهم الدراري كما قلت لكم الاستجابة ديالها سريعة، واحد جزء من الثانية، وكتعامل خاصية ديال ال AMD FreeSync بالنسبة للدراري عندهم les cartes graphiques ديال RX AMD، وفيها واحد HDMI وواحد VGA، يعني ما فيهاش DisplayPort. اللي عندهم DisplayPort ما فيهاش، اللي كيبغيو DisplayPort غادي ما فيهاش DisplayPort. المهم الدراري، شنو نقول لكم، écran زوينة بزاف مقابل الثمن ديالها. ما قلتش لكم الثمن ديال l'écran الاولى، الثمن ديالها 1090 درهم، اي الثمن ديالها 1090 درهم ديال الهاي بروك، وهذه الثمن ديالها 1199 درهم، يعني زايد عليها 100 درهم، ولكن زايد عليها بالهرتز، يعني اللهم تزيد 100 درهم وتاخذ هرتز طالع وترتاح سميتو. والدراري بغيت نقول لكم واحد اللعيبة، ان اختيار ديال l'écran ديالك كيعتمد على ال PC اللي عندك، يعني انت ماشي عندك PC ناقص وغتمشي تاخذ 100 هرتز 160 هرتز، غتاخذ على حسب PC ديالك. PC ديالك يخدم نوع ب 60 هرتز غتمشي تاخذ 60 هرتز، PC كيخدم نوع ديالك 160 غتمشي تاخذ 160، كيخدم ب 100 غتمشي تخدم 100، 120 120، على حسب انت بشحال كتخدم اللعب. المهم الدراري من الاحسن تاخذوا شي حاجة اللي طالعه بشوية باش لا طورتوا ال PC ما تعاودوش تطوروا l'écran ديالكم وتستافدوا من داك الهرتز اللي تزاد لكم في ال PC. المهم الدراري هاد هما المواصفات ديال l'écran اللي الثاني اللي معانا، وزائد ان فيها شي تكنولوجي جداد ديال الصورة باش كيحسنوا الصورة وكيحسنوا ال qualité وداكشي، كيف des technologies جداد زوينين. وكانت معنا l'écran الثانية، ودابا غندوزو l'écran الثالثة، ولكن غنديرو واحد القفزة في الثمن، غنزيدو 400 درهم، 400 درهم. الاولى كانت ب 1199، الثاني ب 1599، ولكن الدراري راه كتقدم واحد اللعيبات اللي زوينين. المهم l'écran بعدا ديالنا سميتها AOC Gaming C24G2AE 175 هرتز incurvée، هادي السمية ديالها، وغتلقاو ال lien ديالها في ال description كما قلت لكم. هاد l'écran كاين في Setup Game، كدير قلت لكم كدير 1599 درهم. بطبيعة الحال résolution ديالها Full HD 1920 في 1080، 23.6 pouces، ناقص على الثانية والاولى بواحد شويه، و الاستجابة ديالها سريعة كما قلت لكم، كما اي كاع les écrans دابا ديال دوك الاستجابة ديالهم سريعة ما تقالش. والحاجة اللي عجبتني فيها هي انها فيها 165 هرتز، 165 هرتز زايد على الثاني ب65 هرتز. الا كان عندك ال PC غيخدم 165 هرتز العاب، غتمشي تاخد هادي وغتمتع عليه 165 هرتز. ماشي وهادشي مكاينش ان les écrans الاخرين راه يعني حيت فيهم هرتز طايح. كما قلت لكم 60 هرتز راه كافيه وغتمتعك العين. اللي كيختلف معايا في هذا الراي راه ها هو عطيتكم les écrans بثلاثه، غتزيدو الثمن، غتزيدو الهرتز وكاملين رخاص. التكنولوجيا اللي فيها تكنولوجيا ديال AMD، كما قلت لكم ديال اللي عندهم les cartes graphiques ديال AMD، فيها AMD FreeSync Premium، و connecteur اللي فيها deux HDMI، وواحد DisplayPort 1.2. هادو هما المواصفات ديال l'écran اللي عندنا. ما نقدرش نزيد لكم شي حاجة اخرى، هادشي اللي كاين. وكما قلت لكم هاد l'écran تي فيه des technologies زوينين بزاف بزاف، وفيها الموني ديالها موني واعر حتى هو، تقدر تقاد منو la qualité وتقدر تقاد منو شحال لعيبه. المهم الدراري حتى هنا غنكون وصلنا لنهاية ديال الفيديو، نتمنى يكون عجبكم les écrans ديالنا. ما تنساوش تخلي واحد like، دير واحد abonné باش نكمل نتحفز نكمل في هادشي، وبطبيعة الحال واحد ال commentaire محفز زوين بحالكم الدراري. وش نقول لكم، حتى هنا نكون وصلنا لنهاية ديال الفيديو، تهلاو.